السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلاميذ وتلميذات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ الصحة لاباس؟ كلشي بخير وعلى خير؟ اعطيوني عافاكم واش الصوت والصورة واضحين. اعطيوني 5 5 الا كان الصوت والصورة واضحين. Premier bac، deuxième bac، bac libre، كاع عندكم هاد الدرس. واش غادي يبقى ال live مسجل؟ على حسب، حيت لا اله الا الله، راه من الصباح وانا مضاربة مع هاد ال live هذا باش نطلع معكم live والو، يعني كلشي ناضي ياك، الصوت والصورة مزيانين. يلا نبداو على بركة الله عافاكم، باش بلا ما نصدقوا عاوتاني مطولين وبديت تقطع لنا ال live. راكم عارفين شنو هما الشروط ديالنا، وقت ما بالكم ال live كيتقطع او لا الصوت ما هواش، الصورة ما هياش باينة، غادي تبداو ديروا تبقاو تكومونطيو بنقطة، حرف، رقم اللي كان. صافي، ملي تشوفوا انه الصوت راه ما واضحش بقاو كومونطيو، صافي، باش يرجع ال live خدام. صافي، متفقين ياك؟ تشوفوا الصوت ما خدامش بقاو كومونطيو. انا ملي غنبدا نشوف les commentaires ديالكم يعني بنقطة اولا بشي حاجة هكا، غادي نعرف ان الصوت راه كيتقطع، غادي نبقى نحاول نصبر على ما يرجع الصوت. صافي، متفاهمين؟ يعني من الناس اللي راهم جداد، الناس اللي راهم قدام خلاص راه عارفين اللي كاين. يلا على بركة الله. شوفوا، شرحت لكم هذا الدرس هذا بسيط بزاف، بسطته لكم لواحد الدرجة ما كايناش، ما كاينش اللي شرح هذا الدرس هذا وبسطو قدي انا. شرحت لكم واحد البساطة راه ما كايناش، يعني واخا تكون ما فاهمش. صافي، اجي نشرح لك دابا la phrase complexe. هاد الدرس راه عندك باش نكونوا متفقين، هاد الدرس راه عندك في الفرد الاول والفرد الثاني، وعندك في الجهوي. صافي، دابا ملي كيعطيك واحد الجملة، باش نجيك انا من الاخر، كيعطيك واحد الجملة ولا كيقول لك استخرجها من النص اللي غادي يعطيك. منين جايب داك النص؟ جايبو من احدى الروايات اللي غتقراو. انا زعما كنتكلم على الجهوي، ما دابا راه La Boîte à merveilles، جايبو من La Boîte à merveilles. صافي، شنو غدير؟ ماشي شغلك انت تفهم الجملة، فهادو اللي غنشرح لك ماشي شغلك تفهم الجملة، خاصك تفهم غير هادشي اللي غنقول لك. غادي تاخذ الجملة الاولى، غتمشي الا كانت نقطة فاصلة، جوج نقاط، نقطة فاصلة. الناس اللي غيقولوا لي راه كتعاودي هادشي، راه بغيت ندير لكم التتمة، غير ركز معايا باش ندير واحد التذكير خفيف وندوز direct لل subordination. صافي، الا لقيتي نقطة فاصلة، جوج نقاط، نقطة فاصلة، غادي تجي غادي تدور عليها، غتدور على ديك الفاصلة ولا ديك النقطة ولا جوج النقاط. صافي، اشنو غتكتب ليها؟ Conjonction juxtaposition. علاش juxtaposition؟ حيت قلت لك انا لقيتي شي وحده في هادو راه كتسمى juxtaposition. غتجي وغتحط conjonction juxtaposition، هذاك الشيء اللي قبل منها من هنايا للور، هذاك الشيء اللي قبل منها كامل كيتسمى proposition principale، هذاك الشيء اللي من بعد منها كامل كيتسمى proposition juxtaposition. علاش juxtaposée؟ علاش juxtaposée؟ حيت راه جاي من هنا، حيت راه قبل منها شي وحده من هادو. مفهوم؟ هادي 5 5 ياك؟ ركز معايا باش ندوزو للجملة الثانية. هادشي راه déjà درتو، غير باش نمشيو دابا لهادي، هادي اللي مرضاتكم. Coordination. الا لقيتي mais، ou، et، donc، or، ni، car، شي وحده من هادو، الا لقيتي شي وحده من هادو شنو غادي دير؟ عاوتاني غنمشي ندور عليها. شوف هاد الجملة هادي راه فيها et، صافي، غنمشي ندور عليها وغادي ندير سهم، غنكتب conjonction de coordination. علاش de coordination؟ علاش؟ حيت هادي ديال coordination، حيت لقيتي et ها هي، داكشي علاش جينا كتبنا conjonction de coordination ماشي juxtaposition، حيت ماشي فاصلة، هادي ما كتنتميش لهاد المجموعة، كتنتمي لهاد المجموعة. اذا coordination هكاك. داكشي اللي قبل منها كامل كيتسمى proposition principale، proposition principale. نجيك من الاخر، ديما داكشي اللي قبل منها proposition principale ديما. هادي راها ساهله، فيما بانت لك ديما proposition principale في هادي وفي هادي اللي قبل منها. صافي، داكشي اللي بعد منها proposition، صبر، ماشي تكتب proposition juxtaposée، لا، proposition شنو قبل منها؟ قبل منها ديال هاد المجموعة، اذا غنسميها coordonnée، ديال coordonnée، coordination coordonnée، juxtaposition juxtaposée. صافي، هادشي اللي كاين. هاد الدرس ديال premier bac، deuxième bac، bac libre. هاد الدرس كيتحط لكم نتوما كاملين. الناس ديال premier bac راكم دوزتو، عارفين اللي كاين. الناس ديال deuxième bac راه، الناس ديال premier bac راكم كدوزوه، ديال deuxième bac دوزتو غتعاودو فيه. Bac libre راه نتوما خلاص راه كتراجعوا، كتخدموا الدروس ديال الباك اللي هما ديال premier bac. مفهوم هذا الامر؟ اذا ما كاين حتى شي مشكل في هذا الشيء، ياك كلشي هو هذاك؟ عطيوني 5 5 باش ندوزو لهاد الكارثة هذا اللي كيخلع لنا التلاميذ ديالنا، اللي راه بسيط. وغنعطيك واحد القاعدة بحال هادشي، ما غتعقدش الامور، ما غتبرزطش راسك. فهم الجمله، ما تفهمهاش، هادشي اللي قلت لك هو اللي غدير. يعطيك الاستاذ جمله، دور على ديك الكارثة اللي كاينه هنا، ديك الرابط اللي رابط ليا هاد جوج ديال الجمل، جوج ديال الافعال، دير ليها شنو سميتها وهذاك الشيء اللي قبل منها proposition principale. وما تمشيش دير ليا ديك PP، زعما راك خاطر غادي ديرها غتشد اكبر zéro في الجهوي، ياك؟ هو هادشي اللي ما بغيتش، وانا ما نبغيكش انك تضيع وقتك وتجي كتفرج في اللايفات وكتخدم معايا وكتقاتل باش تفرح والديك، وفي الاخر تمشي تكتبها ليا بحال هكا، دير ليا PP، زعما انت راه ما مساليش كتب ساعتين كاملة ما فيك اللي كتبت proposition principale. اذا لا ولدي عافاك، لا بنتي، بغيتك تجيبي واحد النقطة واعره، بغيتك تسكتي ليا البشر، جيبي نقطة مزيانه. اذا كتب لي proposition principale كامله، كتب لي proposition juxtaposée كامله، وما تفهمش الجمله، ما تفهمهاش. قال لك اسيدي انا بغيت نمشي عند جداتي، ياك؟ خاصني نشري ليها واحد ال cadeau. يلا انت فهمتي الجمله، ولكن اللي كيهم اكثر هو هذاك الرابط اللي ربطهم. كتب لي conjonction de coordination حيت جاي من هنا، حيت هذه راه et، ها هي هنا. هذاك الشيء قبل منها بحالها بحال هذه proposition principale، داك الشيء اللي بعد منها كتكتب proposition، راه proposition نفسها، ولكن ما تكتبش هذاك الشيء اللي تحت منها حتى تشوف شنو قبل. ياك هذه جبتيها من هنا، جبتي ديال coordination، اذا غتسميها coordonnée، coordonnée صافي. خلي ال live مسجل، ماشي ال live انا اللي كنمسحو، انا كنخلي لكم ال live. المشكل بعض المرات كيوقع لنا مشاكل في هذا ال live كيطير. صافي، يا دابا فهمتوا هادشي، فهمتوا الاولى، فهمتوا الثانيه، دابا الثالثه، طريقه التنقيط. طريقه التنقيط، ركز معايا، راه ماشي كيحطوا لك هاد مثلا الا جبتي، حيت كيكونوا الاسئلة ديال longue، كيقول لك تجيب مثلا نقطه، راه ماشي الا جاوبتي صحيح كاملة راه كتشد نقطه، لا. شي الا جاوبتي لي غير على هادي كتشد 0.25، جاوبتي على هادي 0.25، جاوبتي على هادي 0.25، فهمتي؟ كتشد نقطة ديالك كامله. جاوبتيهم كاملين صحيح كتشد النقطة ديالك. واش فهمتوا شنو بغيت نقول لكم؟ صافي. اذا التنقيط كيكون بحال هكا، تقدر تجاوب غير على هادي، انت شديتي 0.25، 0.25، 0.25، بصحتك. غندوزو كاع الدروس، كاع الدروس ان شاء الله غادي نشرحهم لكم. ركز معايا. بقات لنا دابا شنو؟ بقات لنا دابا هاد subordination. شي هاد subordination غتبان لكم كارثه. الناس اللي راهم طلعوا على الدروس، مشاو دخلوا اليوتيوب مثلا، ما تسناوش خبيزتهم طيب، ما تسناونيش نشرح لهم، ماشي مشكل. غادي تربجوا شوية ويبان لكم بحال الدرس راه صعيب، بحال شي حاجة هكا، ياك؟ هاد subordination كتبان لكم بحال صعيبه، ما صعيبة ما والو. ركز معايا، الورقة درتها غنخدمها معكم، مازال كاع ما لونتها، ما شوف ما درتش لكم الاتاويج، نتوما عارفين عليا كنزوق لكم، هذه مازال ما لونتها، المهم ان شاء الله غنلونوها. ركزوا معايا، subordination هي هذه، هي هذه. دابا هاد الكارثه، هاد subordination كتنقاسم، هي ماشي بحال هادو، هي ما عزيزش عليها السهوليه. قال لك هادو لقيتي شي وحده من هادو ولا هادي؟ لا، هادي قال لك اسيدي راه فيها بزاف د الانواع، كل مرة باش كتجينا، ولكن حنا داكشي اللي تحط، اش اللي تحط في المقله يتقلى، ياك؟ اي حاجة كنحقروا عليها. ركز معايا، قال لك هاد subordination باش نعطيكم خطاطه، يا غتجيك سميتها subordination complétive ولا relative ولا interrogative indirecte ولا conjonctive circonstancielle. هاد الرباعي، ما غتبرزطش راسك. عاوتاني غادي نعطيك الكود، كيف ما عطيتك الكود هنايا غنعطيك الكود ديال هادي، ساهله ماهله. Subordonnée complétive اللي هي هاد الاولى هادي، الا لقيتي que، à ce que، de ce que، لقيتي شي وحده من هادو، شنو غنسميها؟ Subordonnée complétive. كيفاش غادي نخدمها؟ ركز معايا كيفاش غتخدمها. بحال هكا، عطاوك واحد الجمله، دائما شنو قلت لك؟ كتمشي، شنو قال لك هنا؟ Que، سير دور على que، شنو غنسميوها؟ Conjonction de subordination. واخا باش ما تلفش، شنو قلنا قبيله؟ كتبنا conjonction، درنا ليها ديال هادي، هادي درنا ليها ديال هادي. اذا هادي شنو غنسميوها؟ Que conjonction de subordination. واخا، conjonction de subordination، برافو. من بعد شنو غنجي ندير ليها؟ هذاك الشيء اللي بعد منها كامل شنو كيتسمى؟ Proposition subordonnée. يعني دائما كتسمى proposition subordonnée. هنا فين كاين المشكل؟ غادي تزيدها complétive. علاش complétive؟ لان فيها que. ها هي que. بما انها كاينه que، قال لك هذه راه ديال subordonnée complétive. اذا غندير proposition subordonnée complétive. اعطيني 5 5. واش فهمتي هادشي اللي شرحت لك؟ الا ما فهمتيش انا معاك حتى تفهم. الى مستوى الخوت، premier bac، deuxième bac، bac libre، هاد الدرس عندكم نتوما كاملين. كاع اللي كيقول لكم الدرس صعيب سيروا تنعسوا ولا ما عندكم ما ديروا به، عرفوا راسكم، عرفوا راه هو ناضي مع راسو فاهم، ما باغيكمش تفهموا. شوفوا الناس اللي فهمتوا ولا ما فهمتوش هاد الجملة اللي عطيتكم. انا راه ماشي كنشرح لكم الجمل هنايا باش تفهم بزز منك الجمله، هذيك ديال تفهم بزز منك الجملة جايه، ولكن غنشرح لكم بواحد الطريقة زوينه. دابا غير انت ركز معايا. داكشي اللي قبل هذاك que، يا قلت لك que هنايا، داكشي اللي قبل ما كتمشي تدور عليها كتسميها conjonction. ديالاش هي؟ ديال subordination، حيت هنا ديال subordonnée ديال هنايا. شوف هنايا subordonnée، شوف هادي coordination. شنو درنا؟ درنا كاع داكشي اللي قبل منها شنو؟ Proposition principale. هادي ديال juxtaposition، قلنا juxtaposition. هادي يا سيدي فيها que، شنو غنسميها؟ غنسميها subordonnée. صافي، subordination. السلام عليكم. واخا الناس اللي فهموا تبارك الله عليكم، الناس اللي ما فهموش ركز معايا، انا غنعاود معاك هاد الجملة هادي بحال علمني الله انكم ما تفهموش. ناخذ شي ستيلو وانا معاكم. شوفوا معايا فينا هي، فينا هو هذاك اللي قلنا ان خاصو ندورو عليه. شنو قلنا؟ Subordonnée complétive. خصنا نلقاو que ولا à ce que ولا de ce que. شنو لقينا هنا؟ لقينا هادي. بلاتي كاينين شي ناس غادي يصحاب ليهم بلي راه تسيف عليهم. غير شوف معايا كيفاش جا هذا. هاد الجملة كتكتب بحال هكا: je pense que il. صافي واخا. ولكن كيقول لك حتى في اللغة العربية اذا التقى ساكنان يحذف ما سبق. تلاقى هذا مع هذا، شنو غنديرو؟ غنضرب على e ودرنا apostrophe. هذاك الشيء علاش جاك بحال هكا، اما هي راه que. صافي يلا انت فهمتيها. دابا شنو غنجي ندير؟ غنمشي ندور على هذيك que. ها هي، اش غندير ليها؟ غنكتب شنو؟ Conjonction، باش ما نبقاش نعاود هنايا، غنعاودوها ماشي مشكل. Conjonction. نتمنى انكم نتوما تاخذوا ورقة وستيلو ياك وتركزوا معايا، راه ساهل هاد الدرس هذا، غير كيعقدوا لكم الامور. De subordination. صافي هكا انا دورت عليها، كتبت subordination. منين جبتها؟ منين جبتها؟ حيت راه هكا وها حنا كنقراو اصلا subordination ياك. مزيان. داكشي اللي قبل منها من هادي وجبد كاملة، اش كنسميوها؟ Proposition. غنكتبها كاملة. علاش؟ علاش؟ حيت عارفه كتمشي تكتب ليا انت PP، ما فيك ما يكتب، ولا كتبتي PP شنو؟ مشات النقطة. اذا غنكتبها حتى انا على سعدي وعدي، واخا ما عنديش l'espace. Proposition principale. مزيان. غادي نجي هنايا كاع داكشي اللي مورا هادي que لا غادي ندير لها بحال هكا وندير ليها proposition. هادي راه ما كتبدلش ديال subordination، كتكتب proposition subordination subordonnée complétive. السلام عليكم. هادشي اللي كاين. صافي ما تعقدش ليا راسك بزاف. هادي دورت على سميتها conjonction de subordination، هادي اللي قبل منها دائما proposition principale، اللي بعد منها. دائما subordonnée complétive. علاش complétive؟ ها هي، صافي، هادشي كاين. كاين شي حاجه اخرى؟ تاخذ الامور بزاف، ما تمرضش راسك بزاف. عطيني 5 5، ندوزو لوحده اخرى اللي اسهل منها. ندوزو ل relative، حتى هي غنعطيك حتى هي الكود ديالها باش تعرف كيفاش تخدم بها. صافي، هادشي اللي كاين. عطيوني 5 5 الا فهمتو. دابا درنا جوج ديال الامثله. يلا، الدرس هذا راه قلت لكم انا الدروس كاملين كنحقروا عليهم. كنت غنخدم معكم انا من قبيله مع 8، ولكن ما كتبش من قبيله وانا مدابزه مع ال live، والو. فيها خير. راكم عارفين الصوت باينه شنو غديروا. باين شنو غديروا، باين شنو غديروا الا كان الصوت. الا كان المشكل في الصوت انا راه غادي نحبس حتى راكم عارفين les commentaires ديالكم. عطيونا نقطه، عطيونا رقم، عطيونا حرف، عطيونا شي دعيوه مزيانه حتى يرجع الصوت ان شاء الله. يلا يرجع الصوت، كتبوا لي راه رجع الصوت باش نكمل معاكم. صافي. ايوا دابا نتوما راه ما اتفقتوش معايا، الكود اللي درنا حنايا في الاول ما خدمتوش به. ياك قلنا في بدايه ال live الا كان شي مشكل خصكم تبقاو عطيونا les commentaires ديالكم باش يرجع الصوت ونكملوا. ما عرفتش واش كتسمعوني ولا لا. يلا دابا واش الصوت مزيان؟ يلا صافي مزيان، ندوزو. بلاتي، واحد الدعيوه زوينه، واحد ال commentaire: الله يسهل عليك، بسبابك جبت مزيان في production écrite. ماشي بسبابي يا ولدي، ماشي بسبابي يا بنتي، انا غير كنت سبب، ياك كنت سبب. ربي سخرني لكم باش انني نشرح لكم. نتمنى انكم كتسمعوني في هذه اللحظه باش نشرح لكم، والحمد لله. والله الا بحال هادشي كيفرحني صراحه. الله يوفقكم يا ربي والله ينجحكم. صافي، دابا كتسمعوني؟ قولوا لي كتسمعوني، راكم عارفين الكود. صافي، يبان لكم شي مشكل هكا بداو commenter بنقطه بهذا باش يرجع الصوت. يلا نرجعوا، وشكرا على ال commentaire ديالك بعدا لانك رجعتي وقلتي لنا يعني النتيجه ديال داكشي اللي خدمت معاكم. انا ما غاديش نكذب عليكم، راه داكشي اللي كاين هو اللي كاين. الله يوفقكم والله ينجحكم، ديروا فينا الثقه باش ان شاء الله ربي يسهل لكم. النيه النيه هي كلشي. اذا هذا مفهوم، صافي هذا مفهوم. ندوزو دابا لواحد اخر، subordonnée relative. subordonnée relative، واخا شنو غادي ندير؟ عاوتاني كود. شنو هو هذا الكود؟ كتجي كدير هذاك الشيء، ها هي que، ها هي. حيت شنو قلت لك هنايا باش نجيك من الاخر، هاد relatif يا اما كيكون simple يا اما كيكون composé. الا لقيتي que، qui، où، quoi، dont، شي وحده من هاد العجب هذا، الا لقيتي شي وحده من هاد العجب كتجي كتسميها pronom relatif. هذاك الشيء اللي قبل منها proposition principale، داك الشيء اللي بعد منها proposition subordonnée. دائما كتكتب هادي ياك، وكتكتب relatif، كتب يا اما simple، الا لقيتي que غتكتب simple، لقيتي مثلا هادي غتكتب composé. صافي، هادشي اللي كاين. صافي، كاين شي حاجه اخرى؟ كاينين بعض العباقره يقولوا لي ويلاه كل شرحتيها لنا، قلتي لنا complétive ودابا كتقولي لنا relative، انت شنو كتروني يا استاذه؟ استاذ شي حاجه بسيطه، غتجي هنا que، ها انت دورتي عليها que، دورتي عليها، واخا شنو قبل منها؟ راه واخا تكون انت ما عمرك قريتي شنو هي ما عمرك كنتي كتغيب الحصص ديال الفرنسيه، ما يمكنش ما تعرف ليا شنو هذاك اللي قبل منها، واش فعل ولا اسم. سهله، بانت لك شي محمد هنا، شي كتاب، شي روايه، شي مسطره، شي حاجه اسم، شي حاجه nom، شي حاجه اسم، غتسميها relatif. بان لك فعل بحال دابا هادي، هذا راه فعل، la terminaison ديالو. شنو la terminaison ديالو؟ النهاية ديالو AIS، صافي. اذا هذا راه فعل، هذا راه فعل. هذاك الشيء اش كنسميوها؟ اش؟ Complétive. ولكن الا كان قبل منها اسم كيتسمى pronom relatif. بلا ما تبرزط، بلا ما يبرزطك هادشي، بلا ما تخربق، فهم معايا غير شنو قلت لك، صافي. هادي اسم pronom relatif، هاد الكلمة اللي قبل منها فعل complétif، صافي. هادشي اللي كاين. تبقاش تمرض راسك بزاف، متبقاش تعقد الامور. بقاو لنا جوج ونساليو، بقاو لنا جوج ونساليو هاد المحضر هذا، والسلام عليكم. هاد الدرس ما يبقاش يعقدك. المالكي فاهم الحياة، عارف ملي كيكون مشكل ديال الصوت، فاهم واش كاين مشكل في الصوت. خليونا الدرس ديال ال discours حتى هو راه غنشرحو لكم بهاد الطريقة ساهله. الا جاتك هاد الطريقة ساهله وبسيطة، le discours direct indirect حتى هو غنشرحو لكم بمسهل. عطيوني خاطركم، عطيوني عقلكم غير في الدرس اللي كنشرح لكم. واي درس بغيتوه، ماشي غير اي درس بغيتوه، انا غير كنطبق على حاجة بغيتو وصافي. راه كاع الدروس ديال premier bac غندوزوهم كاملين كاملين ان شاء الله. ناضي ديالاش هادشي ديال abonné، عارف ديالاش، ديال premier bac، deuxième bac، bac libre. بما انك دخلتي راه غتفهمي معانا حتى انت، غتجي فين غادا. خلاوها المغاربة والله تتحيدي جلابتك لالا تشربي معانا كاس داتاي وتفهمي هاد الدرس عاد تمشي. دابا كتسمعوني مزيان ياك؟ كلشي زوين، حضوركم اللي زوين والمقاتله ديالكم والاصرار ديالكم، مقاتلين معايا هاد النهار والله ما عرفتش منين متى نتوما كتسناو ال live. واش كتسمعوني؟ انا راه ما عرفتش واش كتسمعوني، راه كنتسناكم تقولوا لي واش كتسمعوني باش نكملوا الدرس. مازال les commentaires ديال النقاط، ما عرفتش واش كتسمعوا ولا لا. ايوا شي واحد يجاوبنا الاخوان، واش كتسمعوني ولا لا؟ كتسمعوني؟ الصوت رجع مزيان؟ الله الله شوية كتسمعوا واقيلا عاوتاني كلمة هي كلمة لا. يلا قولوا لي عافاكم. شوفوا ما بغيتش ال live يكون طويل، ما بغيتش نمرضكم بزاف، حيت انا اصلا عارفه هذا ال live تعطل، ماشي الارادة ديالي، راه المشكل كان في الانستغرام عندي تاني، راكم عارفين المشاكل اللي هذا المشكل اللي تابعينا عليه دابا كيسينيالي ولا لا. يلا عطيونا عافاكم les commentaires ديالكم، كومونطيو بالجهد باش يرجع الصوت ونكملوا. عرفت بنتي كيتقطع مرة مرة، راكم عارفين علاش. دابا كتسمعوني. شوفوا دابا ملي كتسمعوني وقت ما وقت الصوت ديالي كيتقطع، les commentaires ديالكم، les commentaires هو اللي كيرجع الصوت وكيرجع الصورة. صافي صافي. يلا ملي تشوفوا الصوت تقطع، les commentaires ديالكم عافاكم باش ما يجيش ال live طويل، باش نرجع direct نبقى نشرح لكم le discours. راه غنشرحوه نتوما زكاو، شدوا معنا الدرس وغنشرحوا لكم ان شاء الله حتى هو نديطاي داكشي. Subordonnée ياك، subordonnée هذا راه صافي قريناه، subordonnée relative، subordonnée interrogative indirecte. شنو حتى هو الكود ديالو؟ لقيتي si comme، لقيتي شي وحده من هاد العجب هذا، لقيتي شي وحده من هادو، لقيتي شي وحده من هادو، شنو غادي دير؟ غاداك الشيء اللي غدور عليه عاوتاني، شنو غتسميها؟ غدور عليها شنو غتسميها؟ واش عاوتاني الصوت كيتقطع ولا شنو؟ ها واخا ماشي مشكل. شنو غنديرو عاوتاني؟ غادي نجيو غندورو عليها، شنو غادي نسميوها؟ غنسميوها adverbe d'interrogatif. ها هي d'interrogatif. واخا داكشي اللي قبل منها proposition principale، داكشي اللي بعد منها proposition subordonnée. عوض ما ندير هاد الكارثة ديال relative اللي شرحت لك، غادي دير interrogatif indirect، حيت حنا دابا كنشرح لك عطيتك الكود ديال هذا صافي. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين، ما كاينش شي حاجة اخرى صافي. نجيو لهادي subordonnée conjonctive circonstancielle. هادي فيها شوية ديال les codes حتى هما، كاينه ديال le temps. الا لقيتي شي وحده من هادي شنو كدير؟ عاوتاني كدور عليها ياك، كدور عليها شنو من بعد شنو كدير ليها؟ كدور عليها وكتسميها اش؟ شنو كتسميها؟ كتسميها adverbe de داش؟ Conjonctif circonstanciel. Circonstanciel، ياك؟ داكشي اللي بعد منها كيتسمى هادشي كامل، داكشي اللي بعد منها كيتسمى هادشي كامل، داكشي اللي قبل منها كتسميها proposition principale. سالا الدرس. هادشي اللي كاين في الدرس كامل، الدرس كامل اللي مرتكم هادشي اللي فيه، ما فيه حتى شي حاجة اخرى، ما فيهش تعقيدات، ما فيهش تمرض في راسك، ما فيهش هذاك القيمة اللي عاطينو بزاف، ما فيه والو. استاذه، واخا ديري معنا conjugaison، عندنا فيه مشكل بزاف. شتي le discours direct indirect ما يمكنش نخدمو معاك الا ما خدمتش معاك conjugaison، وانا عارفاكم عندكم مشكل في conjugaison. هذاك الشيء علاش غادي نبدا معاكم من الرابع. يعني خاصني نشرح للناس اللي باغيين يفهموا le discours direct indirect، راه غيصبروا معايا باش انني نبدا نخدم معاهم هادشي. ما يقولوش لي هادشي ديال الصغار ولا سميتو. تشد la base ونخدم معاك le discours direct indirect. بغيتي الدرس ديال le discours direct indirect نشرحه لك هكاك، يعني انت جايب معاك القواعد ديالك، صافي الله يسر الامور نشرح لكم الدرس. الناس اللي باغيين نشرح لهم الدرس غنشرحو في واحد الفيديو قصير ونحطو لكم. الناس اللي باغيين يفهموا من الساس راه غندير معاهم فيديوهات من ال conjugaison ديال الرابع باش يفهموا بعد داكشي اللي داز شوية بشوية، ونحط لهم le discours direct و indirect. وكان انا اكيدة ومتاكده انه هذوك اللي غيجيو من الساس يكونوا احسن من الاخرين. شتي يكونوا احسن من الاخرين، علاش؟ حيت بداو شوية بشوية كيفهموا شوية بشوية وغيجيبوا نقاط واعرين. اذا دائما ما عمرك تقلل من راسك، تقول واش انا قد هادشي من الصغر نبدا نعاود انا داكشي، واش انا ما مساليش مسالي مقبي انا نبدا نعاود من الرابع. لا، حيت الا ما عالجتيش المشكل من الاول، الا ما عالجتيش المشكل من الاول ما غدير حتى حاجة. واش فهمتي؟ Le discours direct indirect هو جاي من la base، خاصك تجيب معاك la base ديالك. هذا هو المشكل ديال discours direct indirect، ماشي بحال هاد la phrase complexe اللي كنشرح لكم دابا. La phrase complexe هادشي اللي فيها، عطيتك قاعدة قلت لك الشريف ملي تلقى هادي راها باينة غتكتب هادي. شوف ملي تلقى مثلا que غادي تشوف الا كان قبل منها اسم باينة هذاك الشيء اللي بعد هنا غتكتب subordonnée، proposition subordonnée، ياك؟ Proposition كتكتب proposition ضروري هادي كتكتب لها هادي subordonnée relative. لقيتي que غادير لها simple، لقيتي مثلا هادي غادير ليها composée. صافي. قولوا لي واش فهمتوا الدرس؟ كي جاكم الدرس ديال اليوم؟ ما زربتش عليكم، واخا ما تقولوش لي زربت عليكم، حيت بغيت نوصل لكم المعلومة في اقل مده ممكنة. فين نحطها؟ ما غتحطيها ما غتهزيها، كيعطوك هما جملة اصلا، كيعطوك جملة ولا كيقولك جبدها ليا بالنص، ما كاينش هذيك اعطيني جملة من عندك. الا قال لك اعطيني جملة من عندك غادي يقول لك اعطيني غير ديال هادي ديال juxtaposition ولا coordination. Subordonnée راه ما كنظنش غايقول لك اعطيني جملة من عندك، يعطيك جملة وخصك دير هاد الخدمة اللي درت. شنو هي هاد الخدمة اللي درت؟ كدوري على هادي كتسميها، داكشي اللي قبل منها سمي، اللي بعد منها سمي، صافي. كيفاش غادي يقول في التمارين كيفاش غنخدموها؟ جوج ديال الحلول، يا غيعطيها لك وانت ديري هاد الخدمة، يقول لك جبدها ليا من النص وصافي ودير الخدمة نفس الخدمة، يعني هادشي اللي غدير. وبالنسبة للتنقيط شتي غير الا جاوبتينا غير على هادشي راه كتسد proposition principale ديما كتحط كتسميها proposition principale. ما كتسمعونيش باين الكود شنو كاين. يلا على ما يرجع الصوت. واخا دابا كتسمعوني مزيان؟ راكم عارفين شكون اللي كيقطع لنا هاد سميتو، شكون اللي كيقطع لنا ال live. الله يهدي ما خلق وصافي. المهم انا نتمنى انني نكون وصلت لكم الفكرة ونتمنى انكم تكونوا فهمتوا. رجع الصوت ياك؟ راكم عارفين دابا الكود الاخوان، الناس اللي راهم داخلين جداد، التلاميذ جداد، مرحبا بكم. بعدا كنرحب بكم، هادو ما خلاونيش اني نرحب بكم، كنحاول غير نزربي الدرس باش توصلكم المعلومة من وطبيعه الحال كنرحبوا بكم. ضروري غندير لكم حتى نتوما الحليب والتمر، ومرحبا باللي جاوب جاب، وطاقيو الاصدقاء ديالكم طبعا، وبارطاجيو ال live مع الاصدقاء ديالكم. ونتمنى تكونوا هاد ال live كتفرجوا فيه وبادي السنة، يلا بدينا السنة باش ما يتراكموش عليكم الدروس. يلا قولوا لي واش فهمتوا ال subordination ولا لا؟ ربي دابا هادي كانت مرضاكم، قلت لكم خليها راه غادي ندير لكم واحد الخدمة ناضيه. خدمة ناضيه ولا ما ناضياش؟ كاين ولا ما كاينش؟ واخا صراحة هاد الورقة اللي شرحت لكم فيها اليوم ما عجبانيش، ما لونتهاش. انا الا ما لونتش كيجيني هادشي ناقص، ما عرفتش علاش. عندي مع داكشي د الالوان و les feutres، ستيلوات. نتوما ستيلوات هنا الالوان والاشكال، ومازال خاص شي وحدين صراحة ما كافيينش هادو. ما غنديرش لكم اتاي اصلا، تقديم انت ما غاديش تشرب اتاي لا حليب، تقديم درنا لكم التكريم نتوما. ولكن تستاهلوا كل خير، كنضحك معاكم. نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. وفعلا والله الا كنستمتع ملي كنكون خدامه معاكم هكا live، وكيكون تجاوب من عندكم وتلاميذ تبارك الله عليكم. ما تقولوش لي الصوت ما كاينش دابا، حيت راني كنتكلم في واحد الموضوع مجد وباش انني نخرج لكم هاد الكلمات. كنضحك معكم والله. كتسمعوني ياك؟ قولي كتسمعوني باش نعطيكم واحد الكلمات شكر تمشيو بحالكم تنعسوا. هاد ال dragon حتى هو ديما حاضر معنا. الله نعطيكم dédicace الناس اللي كيحضروا معنا دائما. كتسمعوني مزيان؟ كتسمعوني دابا ياك؟ الماركيت انت راك حاضر. استاذه تقدري تخلينا نصوروا؟ اييه اش بحال زعمت اليوم كاع وتصرت عليكم ما عطيتكمش تصوروا. هاد الورقة كنظن راها déjà عندكم، ولكن ما فيها باس. انا شوفوا نعطيكم تصوروا ملي غادي نحبس les commentaires ياك؟ واخا دابا كتسمعوني مزيان. اول حاجة كنشكركم على الحضور ديالكم، على الدعم ديالكم ديال la page دابا فهمت premier bac deuxième bac. نتمنى انكم طاقوا الاصدقاء ديالكم باش حتى هما يبداو يحضروا معنا ويخدموا معنا حتى هما. نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. نسيت ما قلت لكمش هذه الجملة هذه، راه كانت المعنى ديالها هو كنظن ان نتوما راه غادي تنجحوا هذه السنة، وماشي انا كنظن، انا متاكدة انكم غادي تنجحوا ان شاء الله ياك. متاكدة انكم غتنجحوا وغتفرحوا والديكم وغتفرحوني حتى انا، وتفرحوني حتى انا. شكرا لكم بزاف. بديت كنحفظكم صراحة في هاد اللايفات، بديت كنحفظكم والله العظيم. جاوبيني عافاك شنو غنسجل وشنو ما غنسجل. زعما ال live دابا ال live راه لحد الساعة راه مزيان، غادي تسجلي ان شاء الله. اي غنعطيكم دابا تصوروا. اذا سمعوا الكلمة ديالي باش نعطيكم تصوروا. شكرا على المتابعة ديالكم، شكرا على الدعم ديالكم. la page دابا فهمت premier bac deuxième bac. شكرا حيت كتقاتلوا باش تفرحوا والديكم، باش حتى نتوما انكم ديروا المشاريع ديالكم مثلا، ديروا تحققوا الاحلام ديالكم والاهداف ديالكم. نتمنى انكم ما تراجعوش، ما تعياوش. ماشي وقت العيا هذا، وقت الخدمة، وقت النضال، وقت انكم تعطيو كلشي ما عندكم، حيت راه تابعكم الباك، تابعكم الباك اللي شي حاجة سهلة، غير خاصك تجيب معاك هذاك الجهوي تقجو وتجيبو بشي نقطة مزيانه، وان شاء الله ربي غادي يوفقكم. وكان هذا هو الدرس ديال اليوم، نتلاقاو في درس جديد ان شاء الله. مازال غنشرح لكم حتى les figures de style و le discours direct et indirect. غنعطيك screen، ما غاديش نزيد، غادي تسمحوا لي نوقف les commentaires باش نعطيكم سكرينيو. سكريني لي هاد الورقة هادي، واخا déjà راها عندكم ولكن فيها بس سكرينيو. يلا سكرينيو. 1 2 3. عطيني screen حتى لهادي، واخا مازال ما لونتهاش انا بقى فيا الحال صراحة، غتشدوا ليا ال screen ولكن ماشي مشكل، تنصبغوها ان شاء الله ونبارطاجيها معكم. 1 2 3 4 5. حيت صراحة ملي كتلون كيبان هادشي هو هذا. بغيتي نسيني دابا فهمت. premier bac deuxième bac. شتي سنيتو ديما سنيتهاش. يلا 1. بلاتي ما بيناش الورقة ياك؟ هكا دابا مزيان. يلا عطيوني ال screen. 1 2 3 4 5 6. وتحية لل sixième، والله يوفقكم يا ربي، الله ينجحكم. يلا عطيونا شي اسئلة الا كانوا باش نساليو ال live. شوف مع سكرينه وعاودوا كيهربوا. الحمد لله ملي غفهمتوا، الله يعاونكم. اعطيونا شي سؤال اللي عنده شي سؤال قبل ما نساليو ال live. اعطيونا اللي عنده شي سؤال قبل ما نساليو ال live. شكرا على الحضور ديالكم كاملين. حيدنا الكومونتيرات ما سكريتوش. Expression écrite ولا expression écrite شرحت بزاف ديال المرات، مازال نشرحو لكم، غنجيب لكم منهجيات وحدين اخرين. انت كتشوف تبارك الله الناس راهم جابوا نقيطات مزيانين production écrite. امتى غيكون live الجاي؟ غادي نعلمكم ان شاء الله. واش غتعاودي معنا conjugaison؟ Conjugaison ولدي خصني نخدمو معاك ياك. عرفتي علاش؟ باش انك تفهم le discours direct indirect. اللي باغي الدرس حرفي هكاك انا غنحط لكم فيديو درس حرفي هكاك، ما عنديش مشكل وغنبسطو لكم. واللي باغي نجيب معاه la base ماشي مشكل، نبدا معاه الساس من الاول حتى يفهم بشوية علينا ما غاديين فين. عطينا امثلة الله يحفظك. غادي نخدم معاكم تمارين ان شاء الله، غنحط لكم صور. حاولوا انكم تبقاو تدخلوا les stories بزاف. غادي نبقى نحط لكم تمارين وغنصحوهم live صافي. حيت دابا الا جيت كنخدم معاك بزاف د الامثلة راه غنرونكم، غتربجوا. خذ الدرس سير راجعوا مع راسك شوية، غير فهم بعدا شي شوية، ومن بعد غنحطوا تمارين وغنخدموهم. عافاك ديري معنا production écrite. غادي نعاود معاكم production écrite، ماشي غنديرو معاكم حيت درتو بزاف ديال les lives كان الموضوع على production écrite وما عاطينيش اهمية سميتو ال langue ولا الاسئلة ديال الروايات. غنعطيكم امثله، غنخدموا تمارين ان شاء الله، غير كونوا هانيين. عندك غدا فرض ديال production écrite، غادي ترجع ال live اللي قبل، كنظن غير ال live اللي قبل راه غادي تفهم بزاف ديال الحوايج الا كنتي جديد. باين انك يلاه دخلتي la page، دخل راه شوف ما يمكنش ما غادي تضمن فوق المعدل ديالك، كون اكيد. واش premier bac؟ هاد السؤال كيبقى يتكرر. الدروس اللي كاينين في premier bac راه هما اللي كاينين في ال deuxième، هما اللي عند الناس ديال bac libre، يعني ضروري خصكم كاملين تحضروا. واصلا la page سميتها دابا فهمت premier bac deuxième bac صافي الاخوان. يعني الناس اللي يلاه راهم دخلوا ال live راه سالا، شكرا على المتابعة ديالكم. تلاقاو في فيديو جديد، live جديد ان شاء الله. هذا ال live راه غتلقاوه دابا مسجل. تهلاو.